les formules de l'arc moitié. Il y a sinus x montrant que sinus x égale à 2 tangente de x sur 2 على 1 plus tangente carré de x sur 2. هنا الكوسينس هو tangente cosinus égale 1 moins tangente carré de x sur 2 c'est 1 plus tangente carré de x sur 2 والtangente de x هو 2 tangente de x sur 2 1 moins tangente carré de x sur 2. يعني كتشوف لي sinus والكوسينيس والtangente en fonction de tangente x sur 2 tangente x sur 2 tangente x sur 2. alors باش نخرج هذه باش نونطري بان سينيس x تكتب هذا الشكل كوسينيس تكتب هذا الشكل والتانجونت تكتب هذا الشكل خاصني نعرف 4 ديال لي زيكواسيون. هذا 4 زيكواسيون شنو هما؟ اول وحده اللي غنخدموا بها هي 1 سيغ كوسينيس كاري دو اكس. شحال تساوي هذه؟ هذه تساوي 1 زائد طونجونت كاري ديال اكس. الثانيه هذه نسميوها الاولى نرمزوا لها بواحد. الثانيه شنو هي؟ هذه كلشي تعرفها هي كوسينيس كاري دو اكس زائد سينيس كاري دو اكس تساوي 1. جوج اخرين شنو هما؟ هذه نرمزوا ليها ب 2. جوج اخرين شنو هما؟ عندي كوسينيس دو زيكس شحال تساوي؟ هي كوسينيس كاري ديال اكس ناقص سينيس كاري ديال اكس. وعندي الاخرى ديال سينيس ديال 2 زيكس هي شحال تساوي؟ سينيس 2 زيكس ايكالا هي 2 نسيت 2 هنايا هي 2 سينيس اكس فوا كوسينيس اكس. الاولى الثانيه هذه غنرمز ليها ب3 وهذه غنرمز ليها 4. كنعرف هاد اللي 4 ديال ليغاليتي الا ما عرفتش شنو غندير والو هنا. دونك غنخدم بالاولى شنو هي 1 سيغ كوسينيس كاري ديال اكس تساوي شحال؟ هي 1 زائد طونجونت كاري ديال اكس. هادي تكافي غنجبد كوسينيس كاري ديال اكس شحال غتجيني هي 1 سيغ 1 بليس طونجونت كاري ديال اكس. هادي غنأطرها حتى غنحتاجها، ها هي هادي غنحتاجها نقولو عليها. الثانية اش غتعطيني؟ هي كوسينيس كاري دو اكس زائد سينيس كاري دو اكس تساوي هادي تكافي اشنو؟ هنا عندي كوسينيس كاري لقيتو، انا باغي كوسينيس اكس ياك، وموا لقيت كوسينيس كاري. دابا خصني نقلب على سينيس كاري. هادي غتعطيني سينيس كاري دو اكس شحال تساوي؟ هي 1 موا كوسينيس كاري 1 موا كوسينيس كاري دو اكس. نجي نعوض كوسينيس كاري، ها هي سون اكسبرسيون شحال هي 1 موا 1 سيغ 1 بليس طونجونت كاري دو اكس. مزيان غنوحد المقامات نحسب غتجيني هي 1 زائد طونجونت كاري ناقص 1. دونك هي طونجونت كاري دو اكس ها هي على 1 بليس طونجونت كاري دو اكس. شنو هي هادي؟ هادي هي سينيس تكافئ هنا، هادي هي سينيس ديال اكس لو تو كاري. هادي غنأطر غنحتاجها، ها هي. الو دابا خدمت بالاولى والثانيه، هي الثالثه والرابعه. نمشي للثالثه. الثالثه اش غتعطيني؟ عندي كوسينيس ديال 2 زيكس تتساوي هي كوسينيس كاري ديال اكس ناقص سينيس كاري ديال اكس. مزيان انا اش باغي كوسينيس اكس وباغي سينيس اكس باغي كوسينيس اكس. عندي كوسينيس 2 زيكس سا امبليك بان كوسينيس اكس شحال تيساوي؟ كوسينيس اكس شناهو؟ هي كوسينيس ديال 2 خصني نكتب بهذا الشكل 2 زيكس هي كوسينيس ديال 2 فوا اكس سيغ 2 ياك. مزيان دونك ولا عندي على هذا الشكل جوج فوا شي حاجه دونك اش تساوي؟ هي كوسينيس كاري ديال ديك شي حاجه هي اكس سيغ 2 موان سينيس كاري ديال اكس سيغ 2. مزيان دونك يجب ان كوسينيس اكس تكتب على شكل كوسينيس كاري ديال اكس سيغ 2 موان سينيس كاري ديال اكس سيغ 2. انا ديجا حسبت كوسينيس كاري وديجا حسبت سينيس كاري، غير انا حسبت كوسينيس ديال اكس وهنا ديال سينيس اكس. دونك كوسينيس اكس عندي اكس دونك عندي اكس سيغ 2 اكس سيغ 2، عندي y عندي زد. دونك ها هي عندي كوسينيس كاري غنعوضو سون اكسبرسيون هي شحال؟ هي 1 سيغ 1 بليس طونجونت كاري ديال اكس. هنا عندي اكس هنا عندي اكس سيغ 2 هنا عندي اكس سيغ 2 هاي اكس سيغ 2 خصني ندير اكس سيغ 2 ها هي ناقص سينيس كاري هي طونجونت كاري سيغ 1 بليس طونجونت كاري هي طونجونت كاري. شوف هنا عندي اكس هنا عندي اكس سيغ 2 غتجيني اكس سيغ 2 على 1 بليس طونجونت كاري ديال اكس سيغ 2. مزيان دونك عندهم مقام واحد دونك غنجمعهم غتولي هي 1 ناقص طونجونت كاري ديال اكس سيغ 2 سيغ 1 زائد طونجونت كاري ديال اكس سيغ 2. وهذه هي اللي طالبين مني. هاي شنو نبريك بان كوسينيس اكس
هادي اللي طالبين مني. كوسينيس اكس تساوي ان موان طونجونج كاري سيغ ان بليس طونجونج كاري. دونك غنأطرها، هادي هي اللي مطلوبة مني. دونك اش بقى لي دابا؟ بقات لي السينيس. السينيس اش بقات لي فهاد لي زيكاليتي مستعملش، بقات لي هاد ليكاليتي 4 امبليك ان سينيس دو اكس تساوي هي 2 سينيس اكس فوا كوسينيس اكس. دونك هنا اش غندير؟ هي 2 سينيس اكس غنقسم على كوسينيس هنايا وغنضرب في كوسينيس، شحال تولي هي كوسينيس كاري دو اكس. مزيان، شحال تساوي سينيس كوسينيس هي 2 طونجونج دو اكس فوا كوسينيس كاري ديال اكس. هادي شناهي امبليك؟ شناهي هادي؟ هادي سينيس دو اكس. مزيان، دونك سا امبليك بان سينيس اكس شحال تساوي؟ سينيس اكس شناهي؟ قلناك هي سينيس ديال 2 فوا اكس سيغ 2. دونك شحال تساوي؟ ها هي سينيس ديال 2 اكس، سينيس ديال جوج شي لعيبه. دونك سينيس ديال جوج شي لعيبه هي 2 طونجونج ديال ديك اللعيبه يعني اكس سيغ 2 فوا كوسينيس كاري هاديك اللعيبه ديال اكس سيغ 2. دونك شحال تساوي؟ 2 فوا طونجونج ديال اكس سيغ 2 فوا كوسينيس كاري اكس سيغ 2. ديجا نحسبش كوسينيس كاري، ها هي كوسينيس كاري غنعوض اكس باكس سيغ 2. دونك فوا 1 سيغ 1 بليس طونجونج كاري ديال اكس سيغ 2. دونك شحال تساوي هاديك؟ تتساوي هي 2 طونجون ديال اكس سيغ 2 على 1 بليس طونجونج كاري ديال اكس سيغ 2. هادي شناهي؟ هادي هي سينيس ديال اكس. ونأطر هادي هي اللي باغي، ها هي هو الطونجونج سا امبليك. غادي نقدر نسمي هادي ايطوال وهادي 2 ايطوال، غنجي نقولك ايطوال فيرغيل 2 ايطوال امبليك بان الطونجون شنو هو؟ السين على الكوس، يعني الطونجونت دو اكس شحال غيساوي؟ هو السين على الكوس، يعني هادي على هادي، يعني هي 2 طونجونت ديال اكس سيغ 2 على 1 موان طونجونت كاري ديال اكس سيغ 2، حيت هادي غتسامبلي مع هادي. دونك انا لقيتهم 3. هادو سميتهم لي فورميل دولار مواتي.